اشتغلي على نفسك وركزي بس بنفسك، مالك علاقة بالكوكب، مالك علاقة بأي أحد بالدنيا. ودوم ارضي رب العالمين انه لا تنافقين ولا تكذبين ولا تصيرين حجاية وجهين ولا حشاش حشات تاخذين حاجة مو الك، ولا تصيرين حقوده ولا تصيرين عنوده ولا تصيرين داخلك شيء وتظهرين للناس شيء ثاني. خليش دوم طيبة، دومك متسامحة، سامحي اللي يأذيك ولا تتواصلي ولا تتواصلين وياه. اللي يأذيك سامحيه بس لا تتواصلين وياه، مو ترجع له وكأنه شيئا لم يكن. ديري بالك، ديري بالك، سامحيه، قولي له أنا مسامحتك بس خلي الله يسامحك. رب العالمين، خلي ببالكم شيء واحد، رب العالمين أي غلط يخصه هو يسامح بيه إلا الشرك بيه. أي شيء يسويه ويا رب العالمين لرب العالمين يسامح بيه إلا الشرك بيه. لكن أي أذية تأذيها البشر لو هسه شو تسوي الله ما يسامحك. الله يسامح بالشيء الإله بس ما يسامح بالشيء العبادة. يعني إذا تأذي بشر عبد ويقول لك أنا مسامحك، ادعي الله يسامحك، انسى. الكارما تجيك ولو بعد حين. لو يصعدك للقمم يوصلك من النجاحات، وحدة من عدهن تكفخت كفخة تنزلك الجوال. وأكثر ناس تتأذى هم اللي ينجحون وبعدين يفشلون. حبيباتي سوى هاي وادرسي واجتهدي واخذي شهادة واشتغلي على نفسك وديري بالك على صحتك درجه اولى، وبر بامك وابوك لو مهما يكونون بر بيهم، لو مأذيك بر بيهم، لو شو مسوين بيك امك وابوك دوم بر بيهم.